بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. غنكملوا مع الكتاب ديالنا avec B3. Dire qu'on ne peut pas donner d'informations pratiques. غتقول تعتذر لشي واحد بلي راك ما قادرش تعطيه لي زانفورماسيون، مثلا سولك على شي سؤال وما عرفتيش تجاوبه. خير الكلام ما قل ودل. غتقول ليه ما عرفتش، سبق المين ترتاح. كيفاش غتقولها؟ هادشي اللي غنشوفو في B3 و B4 ان شاء الله. بدينا et B5 également. على بركة الله. قبل ما نبداو قالك à retenir dans la rue on vous demande souvent des renseignements. كتكون غادي مع الكما بك حتى كيوقف عليك شي واحد، السلام عليكم الله يخليك، فين هذا فين هذه. Si vous ne savez pas répondre, vous pouvez tout simplement dire هاد B3 كاملة فيها جملة واحدة. غتقول لي je suis désolé، ولا لا في تاهي غتقول لي je suis désolé je ne suis pas d'ici. اسمح لي يا خويا انا راه ماشي ولد هنا. je connais pas je ne sais pas اي حاجه يسولك عليها je suis désolé je ne suis pas d'ici. هذه كتعني شنو؟ كتعني انني ما كنعرفش نهضر بالفرنسي، وكتعني انني واخا يسولك بشي حاجه اللي انت يقدرك هو يكون عارفها وباينه ليه ولكن انا ما عرفتش نجاوب عليها، غتقول لي je suis désolé je ne suis pas d'ici tout simplement وتسد الموضوع. donc dire qu'on se souvient et qu'on ne se souvient pas de quelque chose. هنا غتقول لي راني عرفت حاجه ولا ما بقيتش عاقل عليها. داكو je me souviens encore d'elle. مثلا كدوي شي صاحبتك كدوي لك على شي حاجه شي دريه وكتقول لها اه وي je me souviens encore d'elle، مازال عاقل عليها. داكو ولا je ne me souviens plus de، ما بقيتش عاقل عليهم، ولا ديل بحال. المهم ملي كتبان لك هذاك تري خذ اللي بغيتي. je ne me souviens plus d'elle، ما بقيتش عاقل على هاد السيده. tu te souviens encore d'elle، يعني ملي كتسولو شي حاجه شي كيسيون كتقول لي مثلا وعقلتي مثلا على دوك الناس اللي كانوا معنا دو ولا دي vacances que nous avons passé ensemble. tu te souviens encore des vacances qu'on a passé ensemble. عقلتي على لي vacances اللي مشينا دوزنا. ولا كتقول لي j'ai un très bon souvenir d'elle، دوزت مع واحد السوفينير زوين، كان واحد الايامات زوينه. داكور ولا كتقول لي j'ai un très mauvais souvenir d'elle. عرفتي الله يسمح لينا دوزت مع واحد الايامات خايبه هذيك السيده، فهمتي؟ c'est un mauvais souvenir d'elle ولا de ولا des vacances c'est la même chose. ولا كتقول لي عاوتاني j'ai de très bons souvenirs de. هادوك الناس الله يعمرها دار، مثلا مشيتي لشي بلاصه هادوك الناس الشلوح الله يعمرها دار عندي معاهم واحد بون سوفينير تهلاو فينا الكرام. ولا كتقولي جي دو تري موفي سوفينير ديل، مثلا ديك السيده الله يخليها سلعه سيدي راه دوزنا معاه واحد ما يتعاش هذاك الشيء. داكور سي لا ميم شوز. كتقولي جو مو رابيل بيان دو سيت بيرسون، جو مو رابيل بيان سيت بيرسون، هذيك السيد عقلت عليه. جو مو رابيل بيان دو توا. ولا كتقولي je me rappelle bien ce film، الفيلم هذا عقلت عليه. سي لا ميم شوز. هذه الا تفكرتي شي حاجه ولا الا عقلتي عليها. ولا كتقولي je ne me rappelle plus cette personne، لا هذا السيد ما عقلتش عليه. ولا كتقولي je me rappelle plus ce film، لا الفيلم ما عقلتش عليه. هو كيقول لك لا صاحبي راه تفرجنا فيه اونصومبل، لا انا ما عقلتش عليه. داكور قال لك à retenir tu t'en souviens، مثلا الا سولك tu t'en souviens كيقول لي oui je m'en souviens tout simplement. من هادشي كامل الا بغيتي تجاوبو الا قالك واش عقلتي عليه كتقول لي oui je m'en souviens، oui عقلت عليه، ولا non je ne m'en souviens pas، ولا je ne m'en souviens plus، ولا كتقول لي directement non je m'en souviens plus، ما عقلتش عليه. d'accord très utile قالك quand on a un souvenir vague de quelque chose ou de quelqu'un on peut dire مثلا شي واحد عندك ما عرفتش فين شفتك، عندك واحد السوفينير عقلتي عليه واحد الذاكره ولكن باقي فاغ فلو، هذاك الشيء ما واضحش. كتقولي مثلا وي ça me dit quelque chose،
والله الا بحال العقل تاعك ما اش نقول لك شويه فايت لي شفتك ce nom ولا كتقول لي وي ce nom là me dit quelque chose هاد السميه هادي كتقول لي شي حاجه فايت واقيلا قرا معايا ما عرفتش ما بقيتش عاقل فوالا ولا كتقول لي وي j'en ai entendu parler oui j'en ai entendu parler فايت لي سمعت به داكا هادي se souvenir الا كنتي باغي تفكر شي حاجه المهم ندوزو B5 dire qu'on comprend qu'on ne comprend pas quelque chose غتقول لي فهمت ما فهمتش هاد الحاجه فهمت ولا ما فهمتش هاد الحاجه داكور مثلا غتقول لي oui je comprends tout simplement oui فهمتك oui مثلا شي واحد كيدوي معاك وكتقول لي oui je comprends فهمتك oui surtout مع الكليون في التليفون ولا كتقول لي oui j'ai compris فهمتك فهمت هنا كتقول لي je comprends maintenant فهمتي بحال بدا كيشرح لك وديكورتيكا لك شي حاجه كانت ما واضحاش وشرحها لك je comprends maintenant فهمتي ولا كتقول لي ça y est j'ai compris شي حاجه مثلا في الماط ولا شي حاجه كتقول لي ça y est j'ai compris oui فهمت oui فوالا هي هادي فوالا فوالا شي واحد كيشرح لك ولا شي حاجه كتقول لي فوالا دابا فهمتي جي سوي يلا وصلت يلا وصلتني بما عاود لك شي نكته ولا شي حاجه كتقول لي جي سوي زعما تعطلتي شويه داكور قالك attention l'expression ah bon ne veut pas dire nécessairement qu'une chose est bonne مثلا الا قلتي لي bon راه ماشي بمعنى ذلك ان شي حاجه راه تكون زوينه راه تقدر تكوني في كتسينيفي tout simplement il signifie simplement je comprends بمعنى انها كتعبر انها فهمتي il peut être utilisé pour une mauvaise nouvelle مثلا الا قال لك مثلا il n'est pas venu parce qu'il est malade ou parce qu'il était malade غتقول لي bon فهمتي avec une intonation très marquée بمعنى كتقول لي bon يعني مريض peut indiquer une certaine surprise يعني كتبين الدهشه ديالك وهنا كتجاوبوا بالنيجاتيف يعني ما فهمتيش كتقولي je ne comprends pas ولا كتقولي je ne comprends pas très bien ما فهمتش مزيان ولا je ne comprends pas du tout ما فهمت حتى وزه عاود زيرو ولا كتقولي excusez-moi je n'ai pas très bien compris عافاك اسمح لي راني ما فهمتش بزاف مثلا مع في لونفي ولا في لافاك ديالكم ولا شي حاجه ما فهمتيش شي حاجه كتقولي excusez-moi je n'ai pas très bien compris ما فهمتش مزيان هادشي باش يعاود يشرح لك ولا كتقولي je n'ai pas pu suivre مثلا لا كونفيرونس هذه اللي قلتي لي غيدور في لونفي مثلا ولا شي حاجه كيشرح لكم وقلتي لي excusez-moi je n'ai pas pu suivre ما قدرتش نتبع je n'ai pas pu suivre ما متبعش معاك عاود ولا كتقولي j'ai rien pigé هذه كيقولوها هذه ولكن كيقولوها في شي كونفرساسيون اللي كتكون بينك وبين صاحبك ولا شي حاجه كتقولي ما فهمت حتى حاجه j'ai rien pigé هي ما فهمت حتى وزه j'ai rien compris j'ai rien pigé à ce qu'il a dit ما فهمت والو من داكشي اللي قال داوي هذاك السيد j'ai rien pigé d'accord ولا كتقولي عاوتاني excusez-moi je n'ai pas très bien saisi كتقولي عاوتاني عافاك عاود ما هاد الحاجه هادي ما واضحاش j'ai pas très bien saisi ما واضحاش ليا هاد اللعيبه هادي سيزي هي شارحينها suivre هي comprendre ملي كتقولي مثلا j'ai pas pu vous suivre يعني ما تبعتش معاك مزيان ولا كتقول لي piger هي compris saisi هي compris لا ميم شوز عندهم نفس المعنى هادو ce sont des synonymes d'accord alors هنا اشنو شفنا هنا شفنا dire qu'on comprend et qu'on ne comprend pas ou شفنا dire qu'on se souvient ou bien qu'on ne se souvient pas كتفكر شي حاجه ولا ما تفكرتيهاش لا بروشين ان شاء الله غادي نشوفوا
désigner et caractériser. نتمنى تكونوا تبعتوا وطبقتوا سورتو، هذا هو المبتغى. طبق طبق طبق، سرح لسانك، راه بكثرة الإعادة كيترسخ الحاجة. دونك دمتم في رعاية الله، على بروشين إن شاء الله.